Hello guys، اخباركم؟ طبعا مروحين الحين البيت. طولنا في ال coffee يا جماعة، حنو دائما تطول في ال coffee تجيب لي الغثيان. حتى انا. المهم يا جماعة الحين مروحين البيت. تخيلوا انا مروحة البيت الا نحصل واحد من وين؟ من صلالة. تمام، قال انه كانت تغطيتكم صلالة مرة حلوة، مدري ايش مدري ايش. المهم قام يصورني بجواله، تخيلوا قام يمزح يقول، قام يقول ايش رايك في صلالة؟ قلت له حلو. قام يقول كذا، قام يقول هو قاعد يصور، قام يقول كذابة توها سبت صلالة وقالت مو حلوة. قاعد يشوه سمعتك. شوه سمعتي؟ قلة حيا. حبيبي. صلالة أروع ناس. حبيبي صلالة هي سويسرا الخليج، هي الجنة على الأرض يا حبيبي. صح والله صدق يا جماعة، أنا مرة أحب أهل صلالة. أهل صلالة فعلا ناس مرة طيبين. مع السوريين. هو أصلا من صلالة يا ميار. هو الولد اللي قاعد يصور من صلالة. طيب. لا بس هو قاعد يمزح. انت ايش فيك شخصنتيها؟ لأن ما أحب أحد يكذب على أختي. أختي. حبيبتي أنت الدنيا ما فيها يا قلبي. يا قلبي. اسمع guys، اسمع والله لا أقول لكم سالفة. هاتي جوالك أبغى أصور. والله ما أجيب. هاتي جوالي مطفي. لا. هاتي. لا. كل الكندر حقك. شوف كندري so cute. هاتي جوالك أصور. حتفرين فوقي؟ والله لو تفرتي. أنا ماني بنت كلب زيك، قفلي يلا. أنا بنت كلب؟ أنت بنت كلب، انقلعي. طب أبونا واحد. لا أنت أبوكي الكلب، أنا أبويا أبويا. طب أنا أبويا أبوكي. لا أنت أخذناك من عند الجامع. ولدك الكلب، أنت من فصيلة الكلاب النادرة. يا خرا، قفلي. Guys أنا حقول لكم السالفة، okay؟ Okay حبايبي، تخيلوا زمان لما أنا كنت في أول ابتدائي، في أول ابتدائي، ما عليكم من شعري، كنت في أول ابتدائي وأثير سادس أتوقع، صح؟ أيوه. إي أنا أول ابتدائي وأثير سادس. وقتها لما كنا في مدرستنا في جدة، okay؟ كنت خامس. سادس. خامس. خامس. خامس أو سادس ما أعرف. المهم لما كنا في مدرستنا اللي في جدة، okay، كان عندنا فسحتين، فسحة للصغار اللي هم أول ابتدائي وكذا، وفسحة للكبار. Okay؟ أنا درست معك سنتين تقريبا. إيه. يعني خامس. ما علينا. وقتها خلصت فسحتنا وجت فسحة الكبار. أنا إيش سويت؟ قلت للأبلة أبى أروح الحمام، كذب، كل الشعب يسوونه أصلا. طلعت لقيت حول أثير دائرة، وهي وقتها ما كانت مشهورة، كانت مشهورة أبو كلب، يعني كانت ترسم مشهورة. كانت ترسم على رجلها بالكريم. هذه كانت شهرتها. المهم كانوا مسوين عليها دائرة، وواحدة صديقتها، وأثير هنا، صديقتها قاعدة تتنمر عليها كذا وجه صديقتها. يا رب يا رب يا رب لا تبلانا. المهم جيت أسمع السالفة. هذاك الوقت أنا ما كنت مشهورة. كنت مشهورة، مشهورة أبو كلب. المهم كانت صديقتها تتنمر عليها وهي ساكتة تضحك. ما كانت تتنمر، ما كانت تتنمر، كانت تمزح. بكمي بكمي بكمي، يا أكره البكمة اللي فيكي. بيتنا القديم. طب ما علينا من بيتنا القديم. والله يا جماعة شوفوا مرينا من شارع. تبي تقفل السالفة؟ والله ما أقفلها. اصبري، شوف شوف حنو بيتنا القديم. أوريهم؟ الله، لا ذا شارع بيتنا القديم. هذا بيتنا. ما علينا، أقول لكم أثير البكمي كانت ساكتة وتضحك لها. أنا جيت ما كانت تتنمر، كانت تمزح. شفتوا البكمي على أصوله، قاعد تدافع عنه وهي أصلا لسه صديقتها مو موجودة أصلا، تركوا بعض. المهم وقتها جيت سطرت البنت تسطير وخليت كرامتها في الأرض، لأنها إيش، أنا ما أرضى أحد يغلط على أخواتي. كل شيء في الدنيا إلا أخواتي، حتى لو تغلطون علي عادي، بس أخواتي لا، خط أحمر. المهم ما كنت تتنمر، كانت شب، لا تخليني أشبشبك. Okay. المهم لأن كانت في مدري أبلة خديجة كانت عسولة كتكوتة، ما كتبتني أنا تعهد، كتبت البنت اللي أنا سطرتها تسطير. وأثير البكمي كتبتها ليش تعهد؟ لأنها تضاربت معك وهي أكبر منك، وأنت توك كنت في أول ابتدائي. ما علينا، مو عشان حبا فيكي. كل خرا، عشان هي كبيرة وحطت عقلها في عقلك لأنك صغيرة. يعني مميزة، بس أبلة خديجة تحبني، كانت دائما تأكلني معهم في مكتب المعلمات. المهم. ما شاء الله عليك مفجوعة، كنت تروحين تاكلين في مكتب المعلمات. الأساتذة يحبوني. يحبونك ولا يستدعونك؟ يستدعونك لأنك قاعدة تضارب. اسكتي اسكتي اصبروا. لما أنا تهاوشت مع نور وفاطمة، وإحنا كنا يعني مشتركين مع باص مدرسة، okay؟ كذا يسمونها مشتركين؟ مسجلين. إيه، مسجلين في باص مدرسة. تهاوشت مع نور وفاطمة، وهم كانوا معنا في نفس الباص ومعنا في نفس المدرسة. كانت آخر مرة نسجل في باص مدرسة بسببهم، ما عاد قبلونا أي باص مدرسة بسبب ميار. كذابة في وجهك. ما علينا، نور وفاطمة بالذات، نور، يا نور إذا تسمعين ذي السنابة والله لو قدامي لأموتك يا بنت الحلوة. والله أختها cute فاطمة. أختك cute فاطمة. المهم أول شيء تهاوشت معاها في المدرسة، بعدها تهاوشت معاها في الباص. وأثير إيش بكمي لنور، تهاوشت مع أختها فاطمة، بكمي فاطمة، بكمي البنات حرفيا ما تدافع عني، ما تحبني. إيش هذا؟ دقيقة دقيقة أكلم. تخيلوا يا جماعة ميار تمشي وتتضارب مع الناس. ثاني شيء دي نور كانت صديقة ميار في نفس الصف، تمام؟ وأنا فاطمة هي صديقتي في نفس الصف. يلا تبرير. وأنا خوات، أنا وياها خوات، ونور وفاطمة خوات، تمام؟ ميار راحت تتضارب مع الورعة الصغيرة اللي معها في الصف، أخت فاطمة، وبعد ما تضاربت معها عنادي بتنام. بعد ما تضاربت معها راحت تتضارب مع صديقتي وتقول لي قاطعيها. ايش العقل اللي معك؟ ليش اقاطعها؟ انت اللي تضاربتي معها، هم اللي تضاربوا معك. Okay okay، والله لأرجع كل صداقاتي مع الناس اللي انت متهاوشة معهم، وأول واحد في بالي بالك. مين؟ خليني ساكتة. لمحي معي فكرة، ما تدرين من تصادقين؟ تصادقي الضفدع. يا صار عليها. Oh my God. مو منا، مو منا. حرام، استغفر الله استغفر الله يا رب، لا للشماتة.